جوج وليدات ديال الكابوني، ماماهم حافظه سوره البقره وباباهم حافظ سوره الاخلاص. جبتهم فم السبع، دابا ما كاينينش نهائيا، البرودكسيون ديالهم قليله، واحد مبيوع مازال واحد. اللي بغاهم غنحط الفيديو المده ديال 48 ساعه، اللي زرب عليه الله يسخر له. شنو بغيتي كيتفيكم شي صابر الدري اخويا؟ يلا شد شد.